زي ما انتم شايفين معايا الحلة ما بتلفش ولا اليمين ولا الشمال، ودي مشكلة كبيرة بتأثر على عدم تشغيل الغسالة. كمل معايا بقية الفيديو وانا هشرح لك السبب والحل. مساء الخير يا جماعة، اهلا وسهلا بحضراتكم. معانا غسالة يونيور اير 13 كيلو فيها مشكلة، ودي 90% من معظم الغسالات النوع ده او الفوق اوتوماتيك. موضوع المروحة ما بيلفش. هي المفروض دلوقتي زي ما انتم سامعين معايا ده صوت الموتور اللي شغال، اما المروحة ولا بتتحرك في الاتجاه بتاعها مع لفة الموتور، ودي مشكلة معظم الصناعية بيواجهوها. ممكن يغير المروحة او يبقى عيب تاني، فانا هوريكم العيب الرئيسي اللي بيؤدي الى ضعف عدم اللفة. زي ما انتم شايفين قدامكم ان الموتور بيلف بس السير بيبقى مقطوع اهو. فبالطبيعي عمر ما الجيربوكس بتاع المروحة او الحلة هيلف، هيبقى واقف والموتور شغال معانا تمام. وطول ما السير فيه القطع ده بيبقى سبب الحمل الزيادة في الغسالة، فبيضطر ان هو يتقطع، وبالتالي عمر ما الغسالة هتشتغل حتى لو جايبها على برنامج الغسيل او العصر. لو استفدت من الفيديو دوس لايك واشترك في القناة لكي يوصلك كل جديد. ولو حصل معاك نفس العطل ان المروحة ما بتلفش او الغسالة مش شغالة ابعتلي في التعليقات وانا هرد عليك.